سعاده المستشار الراجل اللي انت بتتكلم عنه اللي هو عبدالرنا ده ابن عمنا احنا من البلد من قريه منيه الحيط مركز اقصى محافظه الفيوم. احنا هنا ناس عائلات. انت كده راجل بتقول انا راجل دوله، ازاي تبقى راجل دوله وتتهم الناس بالباطل عشان واحد قال لك كلمتين تطلع على الهوا على البث مباشر تتكلم على اولاد الناس؟ الراجل ده ولا اعرف الاهلي ولا اعرف الزمالك، ده راجل بنا، راجل امي ما اعرفش يكتب اسمه. انت ازاي تتكلم عنه بالاسلوب ده على الهوا وعنده اولاد وعنده عيله؟ الكلام ده غلط سعاده المستشار. انت بتقول انا راجل دوله، راجل دوله يتكلم بالطريقه دي على الناس؟ ده انت ما بتقبلش في اولادك كلمه، ازاي تقبل على اولاد الناس الكلام؟ عيب الكلام يا سعاده المستشار. اتفضل يا حاج. الكلام اللي انت بتقوله ده يا سعاده المستشار غلط، لان الراجل ده امام مسجد وكلها توثق فيه وبنصلي وراه، حتى هنقوم نصلي الفجر دلوقتي وهو بيصلي الامام بتاعنا. فكده غلط ان انت تقول عليه ساحر، هو مش ساحر، ولو كان هيسحر كان سحر لنفسه اتغنى يا سيدي. هتقول حاجه يا حاج؟ اتفضل يا حاج رجب، قول اي حاجه، قول يا حاج رجب. بسم الله الرحمن الرحيم. انا رجب محمد، محمد شحاته. سياده المستشار متهمني بالباطل ان انا بسحر. انا راجل امي وراجل لا بعرف لا اسحر ولا بعرف اعمل اي حاجه، وقسما بالله العظيم مره تانية ان انا ما بعرف اعمل الحاجه دي. واللي بيعمل الحاجه دي اصلا بيبقى راجل مشرك بالله، والاشراك بالله ده اشراك، يعني ربنا سبحانه وتعالى بيبقى نازع منه قلبه الرحمه في الدنيا وفي الاخره. وانا راجل بنا، وانا راجل شغال بنا، عامل بايدي، بعمل عامل يعني شغال بنا، شغال ارزاقي. يعني لو تيجي حضرتك تيجي تتفرج على المعيشه بتاعتنا اللي احنا عايشينها او بيت اللي انا عايش فيه مش هترضاه انت نفسك. وسمعه ولادي طبعا ده كده غلط، ده تهريج، ده كده ما ينفعش، ده تهريج، وحرام عليك لما تشوه سمعتي بالطريقه دي. ده راجل معاه عيال ومعاه اولاد ومعاه اسره، ازاي يشركوا معاه؟ معايا بنات ومعايا عيال برضه وعلى وش جواز، ومعايا بنات على وش جواز. اتكلم انت، خدت الكلام انت بتتكلم، حرام لما تقول عليا بالطريقه دي. أنا أقسم بالله ما بعرف أعمل الحاجة دي، ولا أصلا أنا كنت بحافظ قرآن فعلا، حافظ. هو ده اللي خلى الزمالك الغلب 4-1. ما بعرفش، هو ده اللي خلى الواد امبارح ما عنديش خط ولا كان بيقلش وبيجلي. أهلا أنت تعبان وشكرا. سحر إيه؟ الكورة فيها سحر. كان في السودان خد كأس العالم لو بالسحر. كان مغرب سحر إيه؟ صلح فرقتك أنت الأول. سياده المستشار احنا زملكاويه مش مقتنعين باي سحر وباي كلام خالص، كلام كله دي ده مفيش اي حاجه خالص. احنا زملكاويه وجنبيه مفيش اي حاجه خالص. سيبك من الكلام اللي انت بتقول عليه ده كله، ده واحنا بنطلع منزل الفيديو ده ومع الراجل ده اللي هو ابن عمي، لو هنموت احنا برضه معاه. ومفيش اي حاجه من شغل الاصحاب ولا شغل اي حاجه، ده كله شغله كله اوانطه، شغله كله اوانطه. والفيديو ده منزلينه ولو هنموت كلنا برضه مفيش اي حاجه خالص من وضع السحر.